يمكن نحن خلصنا، يمكن خلصوا الأوهام، لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. يمكن نحن خلصنا، يمكن خلصوا الأوهام، لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. okay لا تنفضيهم، رح يرجعوا يتغبروا حبيبتي. لا يا سيدي ما رح يتغبروا، لأني طالعة على البيت. شو عم تحكي؟ وين طالعة وتركتيني؟ ليه؟ مانك رجال؟ هلا انت برأيك انه الرجولة الواحد يلتحش هون بملجأ لحاله وانت السبب بكل شيء صار اليوم؟ يعني أنا السبب بكل شيء صار معك اليوم؟ طبعا، مين جابنا لهون؟ مزبوط يا سيدي، أنا اللي جبتك لهون، وعلى فكرة هذا أحلى يوم بحياتي. مو بس بحياتك، أحلى يوم بالعالم كله. إذا بدك تطلع يلا اطلع، أنا كنت عم بمزح معك، ما في شي صاير، هيك حريقة بسيطة بالحارة. شو هالغلاظة كوكي هي؟ ليش هيك عملتي؟ غلطت، حبيت كون أنا وياك لحالنا، بس ما بعرف شو صار. الجو، المكان، كل شي هون خلوني أشوفك على حقيقتك. يلا هذا كان لازم يصير من زمان. وشو الشي اللي لازم يصير؟ بصراحة احنا ما عاد ننفع لبعض. كاميليا كيف يعني؟ ما عم بفهم. أنا وياك ما بنتفق على شيء. كيف يعني؟ يمكن كنت حب فيك شكلك، بارفانك، جمالك، لك يمكن كنا ثنائي ظريف، بس هلا لا. يعني كيف هلا لا؟ نحن ما ضل شيء ومنصير سوا. لك وضع البلد خلاني اشوف كل شيء على حقيقته، مثل ما هلا عم شوفك على حقيقتك. طيب طب انا ما عاد فهمت شيء. انا رح فهمك. لك انا بدي رجال يحس من جوا، يحس بالعالم، يحس باللي عم بيصير حواليه. بس هيك؟ لا، أنا بدي أحس حالي مع رجال. كاميليا في مجال ما تغلطي، يعني مشان إذا شفتك بعدين أقول لك مرحبا، نحن كان في بيناتنا أيام حلوة لا تنزعيها. ولا يهمك، ما راح أغلط فيك، بس ما راح أغلط فيك مو مشان الأيام الحلوة، أنا ما راح أغلط فيك لأني ما بحب أغلط بحدا. وعلى سيرة الأيام الحلوة، أنا مو متذكرة منها شيء، مو زعلانة لأني ماني متذكرة، لأني مبسوطة، مبسوطة بإني حدا جديد، حدا حلو من جوا. بدي أقول لك شيء، لحق حالك قبل ما يفوتك القطار. موفق. كاميليا اسمعيني كلمة بس، أنا ما بركب قطارات مثلكم. كاميليا، كاميليا أنا ما بركب قطارات مثلكم. كاميليا، كاميليا أنا ما بركب قطارات مثلكم، أنا بحبك، لك اسمعي، لك أنا ما بركب قطارات، ما بركب. كاميليا أنا بحبك. خلصت ولا ما خلصت؟ أنا رح ضل هيك. حتفهمي؟ خلصت ولا ما خلصت؟ أنا رح ضل هيك. خلصت ولا ما خلصت؟ أنا رح ضل هيك. خلصت ولا ما خلصت؟ أنا رح ضل هيك. خلصت ولا ما خلصت؟ أنا رح ضل. خلصوا الأوهام، ولا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. يمكن نحنا خلصنا، يمكن خلصوا الأوهام، لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام. يمكن باقي شوي لبكرة، أو يمكن رح نبقى ذكرى. يمكن باقي شوي لبكرة، أو يمكن رح نبقى ذكرى. غيرنا الدنيا بعينينا، كلمة خلصت بقيت فكرة. المراية ملت منا نفس النظرة المليانة غرام، الحل الضايع عنا الحب اللي بحلي الأيام. المراية مليت منا نفس النظرة المليانة غرام.